عملتي ايه؟ ما عملتش حاجه، مش عايز حد يساعده خالص. كنت عارف حالته صعبه قوي يا اسماء، قوي. حتى اهله مش عارفين يعملوا له حاجه، محدش عارف يوصل له. طبعا هو مديني تعليمات اي حد يكلمه اقول له مش موجود. طب هي ليه العياده فاضيه قوي كده؟ ما هو ليه طبعا كل المواعيد، مش عايز يقابل حد. وعلى طول قاعد لوحده؟ يوه بالساعات قاعد قدام الخريطه اللي عاملها جوه دي. اصحى، ايه موضوع الخريطه ده؟ مش عارفه، بس حاسه ان وراه سر، والسر ده ملخبطه ومشتت افكاره. اكيد مش عايز حد يعرفه. ده حقيقي، ده انا نفسي حتى محرج عليا ادخل المكتب وهو مش موجود. تفتكري الخريطه دي ليها علاقه باللي هو فيه؟ بصي، لو ما كانتش هي السبب فهي جزء كبير قوي من السبب. خير يا اسماء، ان شاء الله كله خير. ان شاء الله. استاذه هند، ممكن ما تسيبيش دكتور يوسف؟ محدش هيقدر يرجعه لنفسه غيرك. متخافيش، مش هسيبه يا اسماء، هعمل كل ربنا يقدرني عليه عشان يرجع تاني ان شاء الله. ميرسي يا اسماء، باي باي.